بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. المنتخب الكيني يغادر البطولة من دور الربع بعد هزيمته ب5-4 بعد ركلات ترجيح. المقابلة كانت جد متساوية بين الفريقين، وبقات الشوط الأول ديالها انتهى 0-0. بداية الشوط الثاني استطاع اللاعب ألفونسو تسجيل الهدف التقدم بالنسبة لكينيا، وبقات الكرة بين الشد والرد إلى ساعة ما استطاع منتخب مدغشقر الحصول على ركلة جزاء اللي سجلها في دقيقة 69، وبقات المقابلة يعني ما بدون أي شيء يذكر إلى ساعة ما وصلت إلى ركلة الجزاء. ساعة ما وصلت إلى ركلة الجزاء المنتخب الكيني ضيع ركلتين جزاء، والمنتخب مدغشقر سجل 4، وانتهت المقابلة ب5-4 لصالح منتخب مدغشقر الذي سيتعرف على من سينافس يوم غد إن شاء الله. نسبة الاستحواذ كانت بالنسبة إلى كينيا 54% و46 بالنسبة لمدغشقر. المقابلة كانت يعني ما فيها شيء يذكر، يعني كان فيها شوية ديال التخوف من الجانبين، وهو شيء جد عادي في مقابلات اللي فيهم خروج المغلوب. شكرا على المشاهدة، الاشتراك في القناة والمتابعة ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للمعلومة المنتخب المغربي متعادل إلى نهاية الشوط الأول ب0 لمثله، وفي آخر دقيقة من الوقت بدل الضائع استطاع الحارس مهدي حرار يعني توقيف هجمة اللي كانت وجها لوجه مع الحارس، حيث أن حصل انسداد وجها لوجه مع الحارس وتفوق فيها المهدي حرار. شكرا على المتابعة.